بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد من برنامج فوق ماروك. اليوم ان شاء الله غنكري واحد الميني بروجي جيستيون ديال الفونت في واحد المكتبة. المكتبة اذا كيبيع نديرو ليه واحد لابليكاسيون صغيرة كيفاش يحسب الا جا عنده شي كليون وكيشري من عنده كيفاش يحسب لو مونطون اللي خصو يتخلص من هذا الكليون. غنحاولو نسامبليفيو لي شوز، مازال ما شرحناش لي فونيتر غرافيك في الجافا، فغنشرح هنا باختصار وثاني نجي للسلسلة ديال الدروس ونشرح بالديتاي. اذا غنكري بعدا ان بروجي، غنمشي لفايل نيو بروجيكت جافا ابليكاسيون نيكست، ونسمي لابليكاسيون ديالي جيستيون ليبريري، ونتاكد انني مديكوشي هاد كرييت مين كلاس، نكليك على فينيش. هو كريا ليا جيستيون ليبريري، فغنمشي لسورس باكيج، وهاد باكيج ديفولت باكيج هو غيعطيك واحد الورنين، غيعطيك واحد التحذير انه ما ديرش لي كلاس ديالك فيه، ولكن ماشي اشكال لان البروجي ديالنا بسيط. فاش كيكون البروجي كبير يفضل انك تكريي لي باكيج ديالك، لي دوسي ديالك انت تكرييهم، ما تبقاش تستعمل هاد الديفولت باكيج. ولكن حنا ان بروجي سامبل فماشي مشكل نستعملو. كليك دغوا وندير نيو جي فريم فورم ونسميها ليبراري، ندير فينيش. كتلاحظوا ها هو كريا ليا. هادشي علاش ما بغيناش نكريو كلاس، لان حنا غنخدمو دابا بفونيتر، غنبقى نهز لي كومبوزون ديريكتومون ونحطهم في الفونيتر ديالي، يعني ما نخدمش بالكود في البلاسمون ديال لي كومبوزون، غنخدم بهاد الانترفاس غرافيك. اذا اول حاجه لابيل، غنحط لابيل هنا وغنشرح هاد لي كومبوزون باختصار، تنشرحهم بالديتاي كل واحد في الفيديو ديالو ان شاء الله. شنو هو اللابيل؟ اللابيل هو الا بغيت واحد الكومبوزون اللي كيعرض ليا غير التكست وصافي، كيعرض ليا التكست، ما كاينش انتراكسيون افيك ليوتيليزاتور، يعني باغي نعرض فيه واحد لو تكست يبان وصافي. فغنكبرو وغنجي كليك دغوا وندير اديت تكست، وغادي تعاود معنا في كاع لي كومبوزون باش نبدل لو تكست اللي مكتوب فيه. كليك دغوا اديت تكست وكنكتب شنو بغيت نكتب، فغنكتب هنا جيستيون دو فونت، وغنخدمو بهاد بروبريتيز بزاف فتا انتبهوا لها. فبغيت نبدل الحجم ديال الخط فكنجي للفون بروبريتيز، كنقلب على فون، كنكليكي هنا ونكبر الخط مثلا ندير 36 ونديرو بولد، ونبدل هنايا نختار اريال، ها هو اريال، وندير اوكي، ونجي لهوريزونتال الاينمنت وبلاصه ليدين غنكليكي هنا ونختار سنتر، فكيسونطري ليا كلام وسط اللابيل. هنا يمكن لي نصغر اللابيل ونهزها ونحطها فيما بغيت باش نحاول نسونطريها. هذه الاولى. ثاني حاجه غنستعمل بانيل، نهز واحد البانيل ونحطو هنايا. دونك هذا هو الحجم ديالو، وباش يبان ليا لاحظوا الا كليكيت برا ما كيبقاش يبان داك البانيل. باش يبان ليا غنجي للبوردر هنا في البروبريتيز، نكليكي عليها وندير لاين بوردر، فكيدير لي واحد الخط باش يبقى يبان ليا. شنو هو البانيل؟ البانيل هو واحد الكونتينر، الضوء انه كيحتوي عناصر اخرى. الضوء ديالو انه كتحطو هنايا وتحط فيه عناصر اخرى. اذا غنحتاج 3 ديال لي بانيل، غنهزهم كاملين. دونك ها الاول، ها الدوزيام، وغندير ليه تا هو البوردر باش يبان ليا لاين بوردر هكا، وغنهز الطوازيام صغرو وندير طويل حتى لحد هنا، وندير ليه تا هو بوردر لاين بوردر. اوكي. دابا اش غندير في البانيل الاول؟ غندير اول حاجه دي لابيل. اللابيل الاولى نحطها هنا و ايديت تكست ونكتب شوازيغ لو برودوي اونطري، ونجي هنايا ونختار 14 وندير بول تا هو، ندير تايمز نيو روم هاد المره وندير اوكي. نزيد نكبر الخط شويه، ندير هنا 18 اوكي هكاك. ونكوبي هاد لابيل، نكليك دغوا وندير كوبي وندير بيست ونهز الدوزيام نحطها هنا، وندير عاوتاني بيست ونهز التخوازيام ونحطها هنا. غنبدل لي تكست هادو بجوج. ايديت تكست، وهنا غندير اونطري بري يونيتير. دابا نشرحو من بعد هادشي اللي كندير هنا، دابا نشرحو تنسالي الانترفاس غرافيك. ونجي هنا ايديت تكست وندير اونطري لو نومبر، اونطري لو نومبر، هنا اونطري لو بري يونيتير. ايديت تكست ونزيد لو بري يونيتير. مزيان. ها هما لي لابيل. دابا غنحتاج هنا اون كومبو بوكس، نهز كومبو بوكس هنا نكبرها. ونجي للموديل ايتمز هنا ونضغط
ونسوبريميهم كاملين باش نخوي الكومبو بوكس ديالي انا غنعمرها من بعد. الوغ وشنو هي الكومبو بوكس؟ الكومبو بوكس كتسمح لليوزاتور انه يختار من واحد السلسله اللي كتبان ليه بمجرد الضغط على الكومبو بوكس. كتضغط هنا كتبان لك واحد السلسله نازله، والفائده ديالها انها ما كتحتاجش بزاف ديال لاسباس، يعني ها هي صغيره. اون فوا كتضغط هنا كتبان لك واحد لا ليست ديسوندون، واحد لا ليست هابطه فيها بزاف د الاختيارات، كتختار لو شوا وصافي كيتسيليكسيونا. هذا هو الفائده ديال كومبو بوكس. اش غنحتاج هنايا؟ غنحتاج تكست فيلد، ها هو ونكبرو، ندير edit text ونسوبريمي اونطري ونكوبي هادي كوبي وندير كولي ونهز هاد الدوزيام ونهبطو هنا. وشنو هو التكست فيلد؟ التكست فيلد هو واحد الكومبوزون اللي كتعطي فيه ليوتيزاتور الامكانيه انه يكتب فيه داكشي اللي باغي يدخل، ولكن الا كان سطر واحد. الا كان كتب سطر ما كنستعملوش تكست فيلد، كنستعملو تكست اريا. ها هي الوغ تكست فيلد يعني بغيتي ليوتيزاتور يدخل شي حاجه هنايا، هذا هو الغرض من تكست فيلد. هكذا نكونو سالينا البانيل الاول. ندوز للبانيل الثاني، هذا كبير. اول حاجه غندير لابيل، نحطها هنايا وندير edit text ونخويها او نكتب فيها شنو بغيت. غنكتب فيها list داشا، list داشا اونطري، ونجي ليدين وندير سنتر ونبدل الحجم. كندير 24 وندير بولد وندير تايمز نيو رومو تا هو. ها هي ليست داشا ونكوبيه كوبي ونكوليه. نهز هذا نحطو هنا، نحطها لي بلاصتها. الوغ نجي المهم من هذه الثانيه وندير edit text وندير مونطون. الوغ وغنكوبي هاد لي دو، كوبيي ندير بيست ونهزهم ونحطهم لتحت، ولكن غنخويهم هاد المره من لو تكست اللي فيهم. غندير edit text ونخويها من لو تكست، edit text ونخويها من لو تكست ونحطهم مزيان. اش غنزيد؟ غنزيد ليست. نجي هنا ندير ليست. الوغ او نجي للموديل وتا هي نخويهم هنايا باش تخوى ليا الرئيس ديالي، وندير كوبي وندير بيست نهزها هنا. وفاش كنستعملو لي ليست؟ كنستعملو ليست في واحد المجموعه ديال العناصر كيكونوا تحت بعضياتهم هنايا، ويمكن لك تسيليكسيوني شي وحده فيهم، شي واحد من هاد العناصر او بزاف ديال العناصر منها، وكنعمروها بما يسمى بالليست موديل. حنا دابا نجيو ليه فاش نوصلوا للمرحله ديال الكود. مزيان، دونك هاد لي كومبوزون ديالي مستفين. هاد البانيل ثالث منهم. الوغ ندوز دابا للتروازيام بانيل. هنايا اش غندير فيه؟ غندير فيه 4 ديال لي بوطون. غنمشي للبوطون نهز نحط هنايا ندير الحجم اللي بغيت فيه ونحطو، نحاول نجيبو في المنتصف، ندير كوبي بيست نهز هذا نحطو هنا، بيست مرة ثانية نهز هذا نحطو هنا، بيست المرة الثالثة ونهز هذا ونحطو هنا، ونحيد هذا هو صغار ونعاود ندير بيست، الله أكبر، ونحطو هنا. ونبدل لو نون، نبدل لو تكست اللي كاين فيهم. edit text ندير اجوتي لو تكست اللي باغي ندير فيه. هنا ندير سوبريمي هنا ندير افاسي وهنا ندير كيتي. ونبدل الحجم ديالهم حتى هما. نسيليكسيوني لو بوطون ونجي هنا الفون وندير 18. اوكي غنمشيو فيهم كاملين. مزيان. وهكا نكون ساليت الانترفاس غرافيك. بقى ليا غير نبدل لي نون ديال لي كومبوزون اللي غنخدم بهم. كاين دي كومبوزون ما نحتاجش نبدل لو نون ديالهم بحال لي لابيل ما محتاجينهمش هنايا هادو، ولكن كاين دي كومبوزون غنخدم بهم في الكود فنحتاج نبدل لو نون ديالهم. فنبدا بالكومبو بوكس، فكنكليك دغوا وكندير شانج فاريابل نيم ونسميه كومبو سي ام بي، ندير برودوي نحط فيه لي برودوي. نجي لهاد اللابيل هذا كليك دغوا شانج فاريابل نيم ماشي لابيل تكست فيلد تكست فيلد ونكليك دغوا شانج فاريابل نيم ونسميه تي اكس تي بري. اوكي نجي هنا شانج فاريابل نيم تي اكس تي نومبر
اوكي. نجي دابا لا ليست change variable name lst achat. Deuxième liste, change variable name lst montant. J'ai le bouton, alors btn, ajouter, btn, supprimer, btn, effacer, btn, quitter. نجي لهاد لي لابيل راه ما بينينش هنا. alors هاد لابيل هادي change variable name ونسميها lbl nombre produit. نجي هنا لا ميم شوز lbl somme totale. ودابا غنوضح شنو غدير لابليكاسيون ديالنا ونحبس الفيديو ونستمروا ان شاء الله في المرحله الكود في الفيديو الجاي. اش غنديروا في هاد لابليكاسيون؟ غيجي الا يخدم لابليكاسيون غيجي يختار لو برودوي. مثلا قلنا جيستيون فونت ديال ليبراري ديال المكتبه هذه، يمكن لك تعممها. الوغ هنا يمكن لك تخدمها في اي حاجه، في صيدليه، في حانوت، اكسيتيرا. حنا غنديروها في المكتبه. غيختار لو برودوي مثلا ستيلو، كايي، اكسيتيرا. غيدخل لو بري ديال لو برودوي وغيدخل لو نومبر اللي بغا يشري. مثلا باغي يشري ان ستيلو، باغي يشري دي ستيلو، باغي يختار ستيلو هنا. الستيلو الثمن ديالو ديرهم ونص، باغي يدخلو هنا. باغي يشري 5 ستيلوات، باغي يدخل 5 هنا ويدير اجوتي. يكليكي على اجوتي. اش غيطرا؟ غتهز لو برودوي اللي كان هنا وتحط في ليست داشا هنا ويشد لو بري يونيتير، يعني البري ديال ستيلو واحد ويضربو في العدد الستيلوات ويحط ليا لو مونطون هنايا. اون فوا كيتزاد واحد لوبجي هنا كيتزاد العدد ديال لي برودوي. يعني كان برودوي واحد غدير لي هنا واحد وهنا غيدير لي لا سوم اللي خصني ندفع. تزاد جيت اختاريت ان دوزيام برودوي، دخلت لو بري ديالو، دخلت العدد ديالو، فغيتزاد ان دوزيام برودوي هنا ويتزاد لو مونطون ديالو. وهنا تكتب لي جوج وهنا يجمع هذا البروميير مع الدوزيام ويدير لي لا سوم بي. ونبقى نزيد ما حد كنشري في لي برودوي، نعمر هنا وكيتزاد العدد ديال لي برودوي هنا وكيتزاد لا سوم اللي خصني ندفع هنا. هادشي غير بالبوطون اجوتي. سوبريمي فاش غنستعملو؟ الا مثلا دخلت واحد لو برودوي وبان ليا ما بقيتش باغي نشري، فكنجي كنسيليكسيوني من لا ليست وكندير سوبريمي، اوتوماتيكمون كيتحذف من هنا ويتحذف الثمن ديالو من هنا ويتنقص هنا لي برودوي بواحد وتنقص لا سوم. هذا الغرض من لو بوطون سوبريمي. يعني ماشي الا غلطت غير في واحد نعاود نسوبريمي كلشي ونعاود الخدمه من الاول. سوبريمي الا بغيتي تسوبريمي واحد او اكثر. افاسي الا بغيت نمسح كلشي، الا بغيت نخوي كلشي. كيتي الا بغيت نكيتي لابليكاسيون ديالي. هكا نكون ساينا انترفاس غرافيك ووضحنا اشنو الغرض من هاد لابليكاسيون ونبداو في المرحله الكود ان شاء الله في الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله.